شوف اختي، بالنسبة لديك البنت مريم المشهوره، ما غاديش نقول عليها تستاهل، ما غنتشفاش فيها، لانه نهار جات عندي في الافتتاح هي وصالح وداك الشيء، كانت باغا دير Hollywood smile. الطبيب شاف ليها اسنانها، قال لها سنانك زويونين بلا ما تنجريهم، وهي طلعت كذبني. قال لها سنانك زويونين، ما ديريش ال Hollywood smile، راه سنانك زويونين بزاف. هي قالت لي انا لما درتي جبش ليا غنمشي نديرو في واحد ال clinique اخرى، راه صيفطوا لي في الانستغرام ونمشي نديرها عندهم. نتوما اللي صيفط لكم في الانستغرام، اجيو ديروا ال collaboration، ديروا لينا الاشاره، كتمشيو كتجريو. شحال من وحده تخرجوا عليها وفي الاخر مشاو نجروا ليها سنانه وسنة ما خصهمش تنجروا، لان سنة كان مستفين كانوا عليها. على الاقل ملي ما بغاوش ملي بغاو يديروا هوليوود يديروا لها العدسات، ولكن هما ils sont pas professionnels، ما كيعرفوش يديروا العدسات، donc شدوا نجروا ليها السنان وصيفطوا. حنا السنان من كنجروهم اللي سنانو عوجين، اما اللي سنانو مستفين ما كنجروش ليه سنانو الا القليل اللي رحم ربي اللي كنجرو سنانو، حيت كيكون عنده سنان اللور خاويين. اما هي ما كاينش عليها تصاوب اصلا Hollywood smile. مشات العيادة اخرى وما خرجوا لها على سنانها. دابا راه اكيد غترجع تعاودهم عندي، لانه اصلا سنة منجورين، اصلا تكرفسوا ليها عليهم، فهمتوا؟ اما هي نصحتها في الاول وما دارش بالنصيحة ديالي، وقولها طلع وتكذبني. واش قلت لها انا ما ديرش ال Hollywood smile؟ انا قلت لها ما ديريش، قال لها ما ديريش، سنك زويونين وانت بنت باقا صغيرة وسنك زوينين. ما سمعتش كلامنا ومشى دارت في عيادة اخرى، خرجت على راسها مسكينه. ولكن الله يهديهم، الله يهديهم. هاد الناس ديال السوشيال ميديا اللي صيفطهم شي message اجي دير سنان، اجي دير هذه مقابل collaboration فابور، كيجيو كيجريو. ودابا تولي تقول لهم غير اجي تاكلوا بيتزا نابولي ولا جي تاكلوا برجر كينغ، يجيو كيجريو باش يديروا لك الاشهار فابور. الله يستر.